وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا. وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا. وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا. ثم قبضناه إلينا قبضا يسيرا. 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 ثم قبضناه إلينا قبضا يسيرا.